اخوي، ايش فيك انت تتفاول على روحك تصير معوق؟ يعني لك انت مجوز من هاي سوالفك، الدنيا حره وانت طالع معوقين. ايش بيك كرار؟ لاحقنا على هاي؟ هذه سيارتك، بس فرق واحد، انت تبريد، انا مو تبريد، انا شمس. تعال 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 اخوي، عندي شغله وياك. هاك هاي 5، السيارة اريدها من عندك تروح تغسلها، الزم هاي الك، وهاي 10 تفولها بيها البنزين، وهاي ال5 تغسلها. بعد. تمام، عندي عرسان وزفه بعد 3 ساعات، راح انام لي شويه، القاك مكملها وجاي، تمام؟ اذا ما اجوزها ايش فحومات ترتيبات. دير بالك، لا تمشي سريع، تمام؟ لا لا. يلا مو تتاخر. بس اجي. 3 ساعات وتعال. يلا. هذا الوقت طانيا كرار هواي، 3 ساعات ما دار 4. شو اسوي؟ اغسل السيارة هي ساعة، نص ساعة، ها حجي واشتغل البلي، يقولون خوش بي بنات، هي فرصتي كرار بعد ما يعطيني اياها. يا البنات يحب الجانجر. ها بنية لك، طلبت بنية، هي فرصة بالعمر، كرار بعد يعطيني اياها لك بنية. وين هذا الادب سز؟ صار ساعة ما طالبته، وهاي الشركة شكو وايد يدزون علي. يا بخت، اعذريني، انا اسف شوي تاخرت عليك، وتعرفين الزحام وتقاطع وهاي. لا عادي اخي، وايد صار ويانا. هذا الانسان بيه كلش محترم، اول ما وصل وياه فدوى الله ايش قد محترم وراقي. اقول لك اختي، ليش ما تجي هنا بالصدر تبريد وهاي احسن، هناك حارة. اشكرك اخي اشكرك، هناك جو زين. يا بنتي تعالي هنا، خلينا نضحك نتونس، شغل اغنية، قاعدة اللي ورا المن. اشكرك اخي، مو قلنا اشكرك كافي عاد. يا بس ما صار شيء، هسه اعطينا الرقم ال user، شنو هي السالفة؟ هسه شكو انت وقفت هنا؟ روح عين، اطلع اطلع. يا بس كل شيء ما صار، برا تعطيني ديش فوق. انجب لك متحرك، ترى جاي اصورك، اذا ما اخزك واشهرك. شوفوا يا عالم، هاي السيارات مالتهم ما يستحون على نفسهم، شوف الكلام وقلة الادب. خل اصور رقم، اوقف اوقف اوقف، ابغى اصور رقم. ايش بيها؟ انا راح اصور الرقم، اشرد لك اشرد. خرب يومك ابو التاكسي، يقول لي دقيقة ويمك، دقيقة ويمك، لك ايش قد زاحف عباله بنية. بعد كله اطلب بحساب اختي احسن، اريد تاكسي اطلب بحساب اختي، ما يتاخرون. هلا الطلب الثاني هم بنية، اليوم متلوز، انا اليوم ملوز، خلنا اروح لها. هذا ولد مو هي طلبتني بنية لو انا غلطان؟ والله خلنا نطبق عليه. هذا واقف وين؟ ها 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 ها. هي طلبت بنية، شو انت ولد؟ مو هي هاي التاكسي لو هاي لا مال بنية. الشركة؟ ايه بتاكسي هاي. ايه شو هاي طلبت بنية، انت ولد؟ ايش فيه يضحك؟ امشي زواحف، ليه لو طالبك ولد كان اعطيتني رفض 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 رفض، بس شفته بنية جيته وركض. يلا يلا. ليك شنو مخلي التبريد عليك؟ تدلل علي لك اياه. خايس. والله عليك. عليت لك اياه. لو بنية فولتوه تفول. عمو انت طريقك بعيد، وانا نا اخوي متانيني إيه؟ ويجي يروح بالسيارة، الزك هنا تاخذ تاكسي. كان شلون جيتني عبالك بنية، كان وصلتها وين؟ الكركوك. ها كرار. اخوي شنو السالفة؟ وين كنا؟ ضل بالي عليه. معود هذول يخسون بالسيارة وما يعرفون، اربع مرات خسلوهم من جديد. اربع مرات؟ اي وبدلوا دهن. عاشت ايدك والله، عاشت هذا ايدك. السويتش. عزيز، ما بيها شي السيارة؟ ما بي شيء، قوم افحص وشوف. لا شنو ادور وراك انا؟ عاشت ايدك، يلا طب جوا حبيبي. والله عمي عبيس البارحة من غسل السيارة وقال 4 ساعات اغسل بيها، صدق من البارحة لليوم نظيفة. هاي السيارات مالتهم ما يستحون على الادب. هاي شو مسوي هاي؟ شنو هاي الفضيحة؟ لك عبيس عبيس. ها كرار. تعال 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 ولك، شنو هاي الفضيحة؟ شو هاي بنت الكلب؟ شنو نشرتها؟ شنو الموضوع؟ كرار هذا مو اني. احكي الموضوع، شنو لاعقك بالبنك؟ كرار ودي اشتغل تاكسي، نزلت هذا التطبيق وقمت اشتغل به. بمن؟ تطبيق. تشتغل بالجارجر؟ اي تاكسي. لك انا افولها ب 50,000 يومية، انت تشتغل. انت.